فإذا نرجع على الاستوديو لحتى نتابع فقراتنا، وريوا انضمت لنا محطتنا التالية على صحة السلامة وحملة موفمبر. بقيت فترة بدون بربي شوارب، رجعت بدي اتسلى بحياتي، قمت ربيت دقني وربيت شواربي. قالوا ليش يعني مربي انا شوارب؟ لانه بيي هيك علمني من انا وصغير ممنوع احلون وبعدني ما حلقتهم بحياتي، وهي وصيته الله يرحمه. وطبعا بتحسي برجوليه اكثر الشوارب. الشوارب رمز الرجال، اناقته، جماله، لكن لا تعودت عليها من انا وصغير وبعدني ما غيرت يعني. ما انه والله انه بتثبت انه الرجال اكثر او اقل، ولكن حسب العاده يعني ما تطيع اكثر من المنحى هيدا يعني. بحسها عادي يعني ستايل. في منهم بيشيلوها بحبوا بدون، بحس حاله انظف عليها، وفي منهم بحسوها انه اذا كنت مظبطتها ومرتب بحس حاله مرتب فيها. عادي تعودت عليها. يمكن اول ما طلعت وطلعوا الشوارب حسيتهم انه بيعطوك شويه رجوله اكثر. بعدين صاروا عادي، ما بتخيل منظري بدون شوارب. الرجل بلا شنب مثل المرأة او مثل الولد او كذا، ما لها قيمه يعني. بس الشوارب هو زينة الرجال. لا ابدا، ما هي بتلاقي واحد صوص ومربي شوارب عامل هيك. هي الانسان اللي هيبه للرجل شواربه. هلا ايه اوكي، من زمان العالم كانت هيك تفكر، بس انه ما شيء موضوع ما خصه اكيد. لا حسب يعني، في الواحد بيكون رجال ما عنده شوارب، وين المشكله؟ صباح الخير غادة. صباح الخير. صباح الخير لكل المشاهدين. شفنا الرجال ليه بيربوا شواربهم، اكيد يعني جزء كبير منها هي ثقافه وعاده، ومثل ما قالوا بتعودوا على حالهم ورمز الرجوليه. لكن نحن اليوم بدنا نحكي عن حمله موفمبر اللي هي الحمله العالميه، وبلشت الفكره منها كانوا مجموعه شباب باديلايد بجنوب استراليا بباب قاعدين مع بعض، وطلعوا بفكره انه نحن بنعمل حمله اسمها موفمبر، بين اللي هي بتدمج بين مستاش مو وشهر نوفمبر بيربوا شواربهم وبيطولوهم بطريقه باينه جدا، يعني ما بيحلقوا كل الشهر، بهدف رفع معدل التوعيه والحديث عن مشاكل الصحيه عند الرجال، وهن اكثر المشاكل شيوعا سرطان البروستات وسرطان الخصيه، وكمان الوضع النفسي عند الرجال، الديبرشن، الاكتئاب، واللي بكثير من الحالات ممكن يودي للانتحار. فقرروا انه يحكوا عن هالثلاث مواضيع، عملوا تيشيرتات وصاروا يبيعون. هاي بال 99. بعدين بال 2004 بملبورن كمان باستراليا طلعت مجموعه تاني وطورت هالموضوع وعملت موفمبر فاونديشن، تشاريتي فاونديشن، يعني هي المؤسسه الخيريه تحت اسم موفمبر، وصاروا سنويا يعملوا حملات توعيه ويعملوا فند ريزنج، تمويل لحتى الناس تدعم الابحاث اللي بتشتغل على سرطان البروستات، سرطان الخصيه، وحالات الاكتئاب او الانتحار عند الرجال، تحت شعار انه الرجال عم بيموتوا بعمر على الاقل 6 سنوات قبل النساء او اقل من المعدل اللي متوقع لهم انهم يعيشوا نتيجه هالامراض. فبلشت بال 2004 وتوسعت وانتشرت بكل العالم، انطلقت من استراليا راحت على اوروبا، امريكا الشماليه، امريكا الجنوبيه، ولحد هلا قدروا يعملوا تمويل بما يعادل 174 مليون دولار، كلها بهدف تمويل ابحاث عم تشتغل على هالمواضيع اللي حكينا عليها. فهل سرطان البروستات، سرطان الخصيه، وحالات الوضع النفسي عند الرجال 3 امور كثير مهمين. يمكن مرات الرجال مظلومين، ما بنحكي عن مشاكلهم كثير، يعني دائما بيكون الحديث والتوعيه، وبتشوفي حملات التوعيه على السرطانات النسائيه، سرطان الثدي، سرطان الرحم، كل هالمشاكل عند الاطفال، لكن الرجال شوي مظلومين، ظلمناهم او شوي ظلمناهم. فهلا بدنا نعوض. فهدول هن 3 مشاكل الاكثر شيوعا. بس كمان انا حبيت شوف راي الرجال بالموضوع، يا ترى بيعرفوا انه هدول الاكثر المشاكل شيوعا عندهم لازم ينتبهوا لهم، ولا بيعتقدوا؟ لانه اللي معترف فيه اذا بدك، يعني المتداول اكثر، انه مش مشاكل القلب هن اللي اكثر عند الرجال. صح. ودائما ننتبهوا باي عمر والى اخره، يعني
وهيدا في الحقيقه لا، في كثير امور ثانيه، في كثير امور ثانيه. امراض القلب هي اكثر شيوعا عند الرجال، وبنعرف انه كمان عم بتبين المؤشرات انه النساء عم بيكون عندها مشاكل بالقلب، فمنا بقى شغله مرتبطه بالرجال بس، عم بيكون عندها مشاكل بامراض القلب والشرايين. لكن بالنسبه للامراض السرطانيه هيدول الامور يا ترى الرجال عم بينتبهوا لهم؟ يعني مثل ما بنقول للسيدات اعملوا فحص الماموغرافي كل سنه، الفحص النسائي الباب سمير، وناخذ خزعه لنشوف اذا في سرطان عنق الرحم، كل هالامور عم تنعمل. للرجل فيها التوعيه على هالموضوع او لا؟ فانا حبيت اشوف اراء الرجال بهالموضوع، شو بيعتقدوا ابرز المشاكل الصحيه عندهم، لنشوف شو رايهم. انا بعاني من مشكله ضغط. ايه بس باخذ دواء ماشي الحال ومستقر. هلا انا صحتي الحمد لله منيحه، ما بعاني من شيء. انا من عندي الضغط والملوحات وشو بقى السكري. بس ما كثير بتعني لي يعني هذه القصص، عايش طبيعي باكل طبيعي، انحرمت من كثير اشياء بس ما بتأيد. مين ما عنده مشاكل صحيه؟ اكيد عندي شوي، عندي غدي هون شوي عم عالجها، شغلتين عندي ضغط شوي عم يطلع. الحمد لله رب العالمين، عمري 65 سنه ما بحياتي اخذ حبه اسفر، صدقي بحياتي من فضل رب العالمين. ما بعرف حكيم، ما بعرف فئة دمي شو هي. مشاكل صحيه مبلا. عندي مشكله القلب. في اوقات هيك بضيق نفسي، بضيق خلقي، بضيق كذا، يعني عم باخذ ادويه والحمد لله ماشي الحال، كتر خير الله. طبعا الصحه الواحد بدير باله، انا مش من النوع اللي بدير بالي، ما بيهمني، اتكل على الله. يعني مثل ما توقعنا غادة، أكثر شيء اعتبروا إنه مشاكل القلب، مشاكل الضغط، السكري، وهيدا الشيء صحيح، هو هالمشاكل الصحية موجودة. المزمنة هي شائعة، لكن بدنا نلفت نظر الرجال إنه أنتم عندكم فحوصات دورية تعملوها، تنتبهوا على حالكم. أحد الرجال قال أنا ما بيهمني، بتكل على الله وما في مشكلة، وهيدي منحة كثير عند الرجال، يعني إنه ما بيهتموا بصحتهم، يلا الأمور بتمشي وخلص، لأنه يمكن هي جاي كمان من ثقافتنا إنه الرجال ما بيخاف، يعني ما بيعتل هم على هالموضوع. بدكم تنتبهوا على الموضوع. ليش السرطان البروستات؟ لأنه سرطان البروستات هو بيجي ثاني انواع السرطانات شيوعا عند الرجال حدوثا. والشغله الايجابيه بهالموضوع انه بكثير من الاوقات ما بتوصل لحاله الوفاه، وهيدي الحمد لله شغله كثير منيحه لانه تطورها بطيء. وبالفحوصات الدوريه والكشف المبكر فينا نقدر نراقب الموضوع، ونوعا ما نقدر نضبط السرطان البروستات قبل ما ينتشر بصوره كثير كبيره. فمن هيك بنقول للرجال انتم لازم تعملوا الفحص الدوري السنوي ابتداء من عمر ال50، وهو بيشمل الفحص السريري عند الطبيب، فحص الإصبع، وبيشمل فحص الPSA اللي هو بفحص الدم، بينشاف معدل الPSA اللي هو بيعطينا مؤشر على عمل غدة البروستات، هل هي عم بيصير فيها تضخم وتغير أو لا. هيدول هن الفحوصات الدورية. هلا الرجال اللي عندهم عوامل خطر أكثر، يعني كان في أب أو أخ عنده سرطان البروستات بالعائلة، ممكن يبلشوا من عمر ال45 بالفحوصات عفوا الدوريه، وهيدي هون طبعا بالتنسيق مع الطبيب والحديث معه. بالنسبه لسرطان الخصيه كمان نفس الموضوع، مثل ما بنقول للسيده انت عندك الفحص الشخصي اللي بتعمليه شهريا للثدي، لانه كل انسان هو بيعرف جسمه، كمان الرجل بيحس التحولات اكثر، يعني اذا في اي شيء طبعا من هيك لازم يراقب اي تغير بشكل الخصيه، بحجمها، اذا في اي تدرنات او في اي الم أو عوارض غريبة أكيد يستشير الطبيب مباشرة لحتى يتم الكشف المبكر عن سرطان الخصية. بالنسبة للوضع النفسي، ليه اختاروا موفمبر تشاريتي فاونديشن هالمؤسسة الخيرية، ليه اختاروا موضوع الديبريشن وحتى وصلوه لمرحلة انه مرات عم بيؤدي للانتحار؟ لأنه لقيوا بدراسات بأوروبا وأمريكا انه 70% لما حكيوا مع رجال 70% منهم قالوا لهم انه انه انت بتوقف حد صديق لإلك او بتدعم صديق لإلك عم بيمرق بوقت صعب او عم بيمرق بمحنه او عنده ديبريشن او اكتئاب. 70% قالوا اصدقائي او عائلتي ممكن يتكلوا علي وانا فيي اعطيهم دعم واوقف حدهم. بينما 48% قالوا انا ما بلجأ لحدا،
يعني ما بلجأ لاي دعم خارجي، ما بيطلبوا مساعده ابدا حتى صح. فهن وهيدي بتيجي كمان من منطلق الذكوريه، انه انا الرجل انا بعطي انا بدعم، لكن انا ما بطلب، لانه يمكن هيدا دليل وانا ما ببين اني ضعيف. صحيح، وأنا دليل ضعف ودليل انه انا ما قادر اتحمل مشاكلي او قادر اتعامل معها. ومن وراء هالشيء عم بيوصلوا الرجال انه يدخلوا بمراحل اكتئاب، سواء عم بيكونوا باعمار شبابيه او اعمار شوي اكبر، وعم تتطور، وببعض الحالات ممكن عم بتؤدي لمحاوله انتحار او انتحار. فمن هيك هيدا الموضوع تم التركيز عليه. من هيك بدنا نقول، انا من كم يوم كان عندي حلقه عن الاكتئاب، انه ليتس توك اباوت ديبرشن، خلينا نحكي عن الاكتئاب سواء رجال او سيدات، ما نستحي، بالعكس أول ما نحكي عن هالموضوع بتكون هي أول خطوة لنساعد حالنا، وأكيد نلجأ للاختصاصيين إذا كنا بحاجة. ومنا هيدا يعني فينا نقول مشكلة صحية مثل أي مشكلة صحية تانية، لما بنجرب وبنمرض بنروح عند الطبيب، لما بيجعنا راسنا أو بيصير عندنا سكري أو ضغط بنروح عند الطبيب. فلما يكون عندنا اكتئاب لازم نلجأ للمساعدة، سواء من السايكوثيرابيست المعالج النفسي أو السايكايترست الطبيب اللي بيختص بالأمراض النفسية والعصبية. فهون لازم نحن نلجأ للمساعدة والكلام عن الموضوع، يعني لما نحكي ونخبر اللي حوالينا هيدا كتير بيخفف من وطأة الوضع اللي نحن عم نمرق فيه وبيعطينا هي أول دعم. مرحلة يعني الأصحاب القرايب، إذا واحد طبعا إنه ضروري يحكي. أكيد أكيد. ويمكن نحن بثقافتنا إنه ما بدنا نبين على حالنا ضعاف، ما بدنا بنستحي نحكي وبزيادة. فكيف إذا السيدات هيك بيفكروا، كيف الرجال رح يفكروا إنه أكيد عيب إني ألجأ للمساعدة. بينما الانتحار ابدا منه هو الحل، يعني اكيد اذا واحد حاسس انه تجاه عائلته او تجاه ما قادر يعمل شيء، وجوده بس يعني بكفي انه بعده موجود، غير انه ما يكون موجود بالخالص. يعني الانتحار رح يعمل مصيبه اكبر طبعا اذا هو همه هذا الشيء، او اذا يعني في كثير مشاكل عم بتصير، بطلعتها مشاكل يمكن اقتصاديه الى اخره. هيدي كمان عم بتخلي كثير من الاشخاص يحسوا انه هن ما قادرين يعملوا شيء، ما قادرين يكفوا، بيدخلوا صح وضغوطات الحياه. فمن هيك بدنا نقول للرجال انتم بدكم تنتبهوا لصحتكم. الرجال مثل السيدات لازم يكون عندهم فحوصات دوريه كل سنه. رح اطلع شوي من موضوع البروستات، سرطان البروستات وسرطان الخصيه، للفحوصات الدوريه اللي هي مثل اي شخص ثاني. فحوصات الدم بصوره سنويه، هيدي شغله كثير مهمه لنشوف اي تغيرات عم تكون، معدل السكر بالدم، معدل الدهون، كل هالامور هيدي. ومن بينها بيكون فحص PSA اللي هو مؤشر على عمل غدة البروستات إذا فيها أي تغيير، وكل هالفحوصات هيدي كتير ضرورية. فحص متابعة صحة القلب والشرايين، وهيدي كمان هون بيتوقف على عوامل الخطر، يعني قد ايه الرجل عنده عامل خطر بعائلته، كمان العامل الوراثي بيلعب دور. في الأهل اللي عندهم مشاكل أمراض قلب وشرايين، فإذا عامل الخطر أكبر موجود. فالكشف بده يكون أكتر. نمط حياة الرجل، بيدخن أو لا، بيعمل رياضة أو لا. فكمان بحملة موفمبر كتير عم بيشجعوا الرجال إنه اتحركوا، وخصوصا يمكن الشباب الجيل الأصغر يمكن بيعمل رياضة، بس الجيل شوي الأكبر ما كتير يعني تتكلي. مظبوط. انه فبدنا الشباب الجداد عم يعملوا رياضة كمان، ما كتير يعني بين اذا بدك ايباد واتساب وفيسبوك، ويعني شوي الوقت عم بيداهمهم ما عم بيلحقوا الشباب. مزبوط. وهي نقطة كتير مهمة غادة، انه عن جد لازم نشجعهم ونخلق لهم حوافز لهالموضوع، يمشوا، يركضوا، يلعبوا، يروحوا على الجيم، يعملوا رياضات معينة. وحتى للأكبر سنا يعني نخلق حافز لنمشي، نصف السيارة شوي بعيد من المكان اللي نحن بدنا نوصل له. بأوروبا بيقولوا له ننزلوا 2 stops، محطتين قبل المكان اللي انتم رايحين عليه، اذا كنتوا رايحين بالمترو او بالتيوب. هيدول بيعملوا فرق، يمكن ما بنحسبهم، لكن هول بيعملوا فرق، انه تكون صحتنا افضل، انه ما نكسب وزن ويكون عندنا. لا ما بصير، لازم السيارة تكون تحت البيت وتوصلك لمحل ما. مظبوط. واذا في باركينج بعيد لا ما بتصفيها بباركينج، بتعطيها هون فالي باركينج. مظبوط، لانه ما بدنا حتى ما نمشي 3 امتار. صح. نستعمل الدرج اذا كان موجود بدل المصعد. هيدا كمان نوع من
من الاكتيفيتي، ونجرب يعني، وما ننسى انه الرياضه مش بس هي مفيده لصحتنا الجسديه، مفيده لصحتنا النفسيه، بتخفف الستريس، وهو ستريس والضغوطات هي اكبر اذا فينا نقول محفز، لانه ممكن يسبب حالات الديبرشن عند الرجال او غيرهم. فنمط الحياه كثير له دور مهم بهالموضوع. والفكره انه تمويل، حبيت بحمله موفمبر انه تمويل الابحاث الابتكاريه بهالموضوع. يعني شو في ابحاث بكل انحاء العالم عم تكتشف ادويه جديده، عم تكتشف علاجات جديده، عم تكتشف جايد لاينز او توصيات جديده لحتى يكون في متابعه اكثر لسرطان البروستات او سرطان الخصيه. فهيدول عم بمولون ويساعدون لحتى يقدروا يحسنوا نوعيه حياه الرجل. والحلو بالموضوع انه السيدات عم بيساهموا، فبصيروا تحت شعار اسمهم مو برو مو سيس. الخي والاخت اللي عم بيساعدوا، ممكن يكونوا عم بيساعدوا بالفند ريزنج. فبدنا نقول للرجال انتم منكم معفيين، بدكم تهتموا بصحتكم، في عندكم متابعه دوريه وسنويه تعملوها. بالنسبه بس بدي اقول للبروستات مش بالضروره سنويا، يعني بعمر معين ابتداء من ال50 يمكن الطبيب يعطيهم اكثر ارشادات انه كل سنتين بينعاد الفحص عند الطبيب اللي هو الفحص السريري، فحص الاصبع والفحوصات الثانيه. لكن اذا كان عوامل الخطر عاليه عند الشخص، عنده بالعائله الاب او اخ او قرايب درجه اولى عندهم سرطان بروستات، فيمكن هون الطبيب يطلب الفحوصات بصوره سنويه مع الطبيب بننسق. فاذا كل سنتين ما عليه، فيكم تعملوا هالفحص، ما رح بيقدروا يخصصوا من وقتهم ويروحوا يهتموا بحالهم، مظبوط، يعطوا حالهم شويه وقت. فبس بدي اقول لكل الرجال كل موفمبر وانتم بخير. وان شاء الله عن جد. بس منيح انه يعني وصلت هالحمله لعنا، لانه شوي اوقات متاخر، بس لا منيح اللي وصلت كمان نقدر نسلط الضوء. هلا دائما نحن بنحكي بفقراتنا، بنكون موجودين وبنحكي عن الجميع مثل بعض، وبنحكي عن الكبار والصغار رجالا ونساء، انه الكل لازم ينتبه على صحته ويكون عنده فحوصات دوريه. اليوم التركيز على هالمواضيع لانه حسب ما تبين هي يمكن اللي اكثر شيء ممكن انه تاذي بمحل من والرجال بيهملوها، يعني ما في متابعه دوريه، بصير الاكتشاف متاخر، وبالتالي العلاج اصعب والتدخل اصعب. فنحن هدفنا عبكير نعرف اي تغير لحتى نعالجه بصوره افضل. ميرسي لك. ميرسي غاده. نحن مشاهدينا خليكم معنا لحظات قليله مع الاعلان، وبنرجع بنتابع فقراتنا لليوم بعالم الصباح.